السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة تعلم واستفيد مع أم ندى، مرحبا بكم في الدرس ديال اليوم، الدرس ديال الكونجيغيزون. هاد الدرس هذا فايت اللي خدمته مع البنيته ديالي، ودابا غادي نخدموه مجموعين وتبعوا معايا من الاول للاخر. يلا اون كومونس. شنو هو لو فيرب؟ لو فيرب عندي باللغة العربية هو الفعل. هو هنايا لو فيرب هو الفعل. داكوغ. هاد لو فيرب هذا كنحاولوا نقسموه لجوج. عندي لوكسيليير برونومينال. داكوغ. شنو هو لوكسيليير؟ نحاولوا نشرحوه ونفهموه مجموعين. عندي لوكسيليير هو الفعل المساعد. فعل مساعد. نكتبوا هنايا فعل مساعد. شنو هما الافعال المساعده؟ عندي verbe avoir. شنو هو لو فيرب avoir؟ لو فيرب avoir هو فعل الملكيه، يعني شي حاجه كنملكها. جي بحال اللي كنقولوا جي، يعني واحد الحاجه كنملكها، يعني يملكو. داكوغ. فيرب être. شنو هو لو فيرب être؟ لو فيرب être هو فعل الكينونه، يعني يكون، بحال اللي كنقولوا جو سوي، يكون. داكوغ. فيرب aller. فيرب aller هو يذهب. وكذلك حتى لو فيرب venir. ما نساوش لو فيرب venir حتى هو من الافعال المساعده. وغادي هاد لو فيرب venir بالضبط غنشرح لكم في التالي ديال الدرس لو فيرب venir كيفاش كيجي مساعد. داكوغ. عندي هنايا فيرب venir بالعربيه يأتي. يلا نمشيو دابا لو برونومينال. برونومينال هو فعل دو ضميرين. كتبوها هنايا فعل دو ضميرين. كاين شنو هي كتعني فعل دو ضميرين؟ يعني ملي كيكون لو فيرب قبل منه كيكون سو، بحال لو فيرب se promener، فيرب s'appeler. انا عطيتكم غير يعني هاد لي 3 اكزامبل. فيرب se lever. مفهوم؟ شنو كتعني فيرب se promener؟ يعني هو يتنزه. كتبوها هنايا يتنزه. فيرب s'appeler يعني كنقولوا يدعى ولا يسمى، يدعى. فيرب se lever ينهض. هادي يعني قاعدة خصكم تكونوا عارفينها. لو فيرب كنقسموه لوكسيليير فعل مساعد و برونومينال. قلنا الافعال في لوكسيليير كان الفيرب avoir، الفيرب être، الفيرب aller، الفيرب venir. هنايا عندي لو فيرب برونومينال كاين اللي كيكون قبل منو سو، بحال سو بروموني. كاين بزاف ديال الامثله، انا عطيتكم غير هاد الثلاثه هادو. سو بروموني، فيرب سابولي، فيرب سو لوفي. ولكن مازال ما ساليناش. لو فيرب راه كاين. غادي دابا تبعوا معايا مزيان، غادي نحاولوا عاوتاني نقسموا لو فيرب فيه ثلاثه. كاين لو بروميير جروب، لا دوزيام جروب اي لا تروازيام جروب. داكوغ. يلا دابا غادي نكتب لكم وغادي طبعا غادي نترجم لكم كلشي بالعربيه. صافي. يلا صافي. نقلتوا القاعده. عندي لو فيرب كاين. دابا شنو غنمسح الطابلو ولا نكمل؟ حيت ما عنديش فين نديرو. المهم صافي. دابا غادي نمسح. عطيوني واحد دقيقه نمسح لو طابلو اي ابري غادي نكملو. داكوغ. دابا لو فيرب غادي نقسموه لثلاثه ديال الفئات. عندنا
le verbe كاين pardon كاين هنايا le premier groupe شنو هو le premier groupe هو الفئة الأولى le verbe كيتقسم لثلاثة ديال الفئات 3 ديال لي جروب on a la première groupe la deuxième groupe et la troisième groupe d'accord عندي هنايا la deuxième groupe le voilà هنايا on a la troisième groupe مفهوم نديرو un petit tableau le voilà قلنا الفئة الأولى نعطيو des exemples le premier groupe par exemple le verbe regarder le verbe regarder je souligne verbe regarder أنا غادي نشرح لكم étape par étape غير نتبعوا معايا مزيان من الأول للآخر عندي verbe regarder d'accord هو باللغة العربية قلنا ينظر كاين verbe aimer verbe aimer هو يحب كاين شنو اخر كاين verbe oui verbe jouer يلعب كاين verbe parler verbe parler انا غادي نكتبهم بعد نشرح لكم هي يتحدث عندي لو بروميير جروب شنو كتلاحظوا هنايا tous les verbes du premier groupe regardez bien tous les verbes de premier groupe se terminent à l'infinitif par ER. D'accord? On a dit tout le verbe du premier groupe se termine à l'infinitif par ER. Par ER. Pardon. Par ER. يعني عندي هنا regardez. La fin ديالها شنو كاين ER يعني هذه كتسمى le verbe de premier groupe عندي verbe aimer هو كذلك le premier groupe verbe jouer verbe parler هادو كلهم كيتسموا البروميير جروب انا عطيتكم غير هاد 4 ديال الامثله ولكن كاين بزاف ديال لي فيرب من لو بروميير جروب داكوغ يعني دابا غادي نمشيو لا دوزيام جروب كاين verbe finir كاين verbe remplir verbe remplir كاين verbe réussir de S à la fin يعني verbe finir هو verbe finir كنقولوا له ينهي verbe remplir يملأ كاين verbe réussir ينجح متفكروش verbe اخر نكملوا به 4 verbe
obéir. Verbe obéir. يضيع. verbe verbe obéir. هاد ما نكتب أطيعو دايرة أضيعو. باردون، حيت انا راني كنكتب بيد وكنصور بيد، راه بعد مره كنتلف. verbe obéir يطيعو. هنايا qu'est-ce que vous remarquez؟ هنايا on a dit le verbe finir. le verbe finir بحال القاعده هذه ديال premier groupe، غير هنا كتبدل. la deuxième groupe tous les verbes de deuxième groupe. Regardez bien, tous les verbes de deuxième groupe se terminent à l'infinitif par IR. فهمتوا؟ شنو قلنا؟ tous les verbes du deuxième groupe se terminent à l'infinitif par ER. verbe finir شنو عندها في التالي ديالها؟ verbe كتسالى ب ER، يعني هذا هو على فان ديالها كتسالي لا فان ديالها كتسالي ب ER. هنايا كذلك المثال إير كتسالى ب ER. هنا كذلك réussir IR، obéir IR. d'accord. هذا le deuxième groupe قلنا se termine à l'infinitif par ER. قلنا نرجعوا لهنايا القاعدة ديال la premier groupe. قلنا le premier groupe tous les verbes du premier groupe se terminent à l'infinitif par ER ما عدا sauf le verbe aller. نسيت هذه ما درتهاش. sauf le verbe aller. هاد verbe aller كيتسمى من الأفعال المساعدة. داكوغ. هذه خصكم تعقلوا عليها. le verbe aller ما كتدخلش في le premier groupe، هي أصلا كتحسب من الأفعال المساعدة. مفهوم؟ هنايا قلنا la deuxième groupe tous les verbes du deuxième groupe se terminent à l'infinitif par IR. كاين واحد جوج ديال les verbes sauf sortir، sauf le verbe sortir et partir. هادو ما داخلينش في le deuxième groupe. دابا نمشيو la troisième groupe، هي الفئة الثالثة. La troisième groupe on a dit عندنا verbe prendre. verbe prendre verbe prendre هو كنقولوا له ياخذ. ياخذ verbe prendre. كاين verbe vouloir يريد. verbe partir. verbe partir تا هو كيتسمى من le premier عفوا من la troisième groupe. verbe partir. كاين verbe écrire قلنا verbe partir. شوفنا شنو درنا. قاعدة الverbe partir ما محسوباش من la deuxième groupe وخا أن في la fin ديالها كاين IR. هنا كنكتبوها verbe partir محسوبة من la troisième groupe. كاين verbe écrire يكتب.
اكتبوا verbe partir. Verbe partir. يرحلوا. عودوا القاعدة. قلنا le verbe هو الفعل كيتقسم l'auxiliaire و verbe pronominal. قلنا l'auxiliaire شنو هو الفعل المساعد و pronominal هو فعل ذو ضميرين. قلنا l'auxiliaire كاين verbe avoir, verbe être, verbe aller وحتى الverbe venir. قلنا شنو هما le verbe pronominal اللي ذكرنا قبيلات. كاين se promener, se laver, s'appeler, يعني كاين كاع اللي مقبل منهم سو. كاين لو فيرب كيتقسم ل 3 ديال الفئات، 3 ديال لي جروب. Regardez bien, on a ici la premier groupe. قلنا verbe regarder, verbe aimer et verbe jouer, verbe parler, sauf le verbe aller. Verbe aller قلنا محسوبة م l'auxiliaire. قلنا tous les verbes de premier groupe se terminent à l'infinitif par ER. D'accord? Par ER. On a ici la deuxième groupe. Tous les verbes du deuxième groupe se terminent à l'infinitif par ER. Sauf le verbe sortir et le verbe partir. Le verbe partir محسوبة من la troisième groupe. On a ici la troisième groupe. Verbe prendre, verbe vouloir, verbe partir et verbe écrire. On remarque ici que tous les verbes de troisième groupe se terminent par RE. وكاين حتى الفيرب vouloir ماشي ضروري يكونوا RE. كاين le verbe partir وكاين le verbe écrire وكاين بزاف ديال لي فيرب. دابا غادي نحاولوا نتعرفوا شنو هما l'auxiliaire. داكوغ. دابا هاد القاعده ضروري خصكم تكونوا فاهمينها، لان لما فهمتوش هذه من الاول راه الكونجيغيزون عمركم تفهموه. صافي ما يمكنلكمش لما فهمتوش هذه ما يمكنلكمش تفرقوا ما بين لا بروميير جروب لا دوزيام جروب اي لا تروازيام جروب. داكوغ. يلا غادي نمسح هاد لو طابلو باش نكمل. يلا قلنا l'auxiliaire كان الفيرب être, كان الفيرب être, verbe avoir, verbe aller et verbe venir. D'accord? D'abord, le verbe être, les verbes être ou avoir, huma auxiliaires servent à former le passé du temps. Par exemple, شنو نقولوا؟ يعني غنعطيو واحد المثال. j'ai joué. نقولوا لعبت. j'ai joué. D'accord? وكاين في le verbe être. دابا درنا le verbe avoir. نمشيو le verbe être. نقولوا je suis. شنو قلنا؟ الافعال المساعده. شفتوا الافعال المساعده شنو هذا le verbe avoir مصرف فاش le présent de l'indicatif. j'ai joué لعبت، يعني هنايا ها هو الفعل المساعد. هذا فعل مساعد verbe avoir. عندي هنايا نمشيو le verbe être. je suis
je suis sorti ou bien je suis malade. المهم نديرو je suis sorti. Je suis sorti. نقولو خرجت. ou bien je suis malade, je suis parti. يعني ها هو الفيرب être. فعل مساعد. d'accord. وكاين كذلك الفيرب aller. نمشيو دابا الفيرب aller. d'accord. تا هو الفيرب aller ما نساوش بانه تا هو ملوكسيليير، تا هو فعل مساعد ما كيتحسبش ملا بروميير جروب، برغم انه مسالي ب ار ما كنحسبوش ملا بروميير جروب، كيتحسب ملوكسيليير من الافعال المساعده. قلنا le verbe aller sert à former le futur proche. شنو هو le futur proche؟ هو المستقبل القريب. يعني كاين la différence entre la future simple et la future proche. le futur proche كنقولوا له واحد le futur هو المستقبل القريب. المستقبل القريب يعني اللي واقع دابا مستقبل القريب، ماشي كنتسناو حتى لغدا ولا بعد غدا ولا دابا. ماشي كنقولوا يعني غدا ولا بعد غدا ولا، يعني هاد لو فيتور بروش هو المستقبل القريب. انا نعطيكم مثال، نقولوا exemple. je vais écrire. je vais écrire عفوا. je vais شنو كتبت انايا؟ je vais écrire، يعني بحال اللي كنقولوا سوف، بحال هكا غادي نكتب بعد دابا واحد شويه غادي نكتب. شنو كيقولوا باللغه العربيه؟ سوف يمكن سوف اكتب. هي البنيته ديالي فقط بعد قليل. سوف اكتب بعد قليل. je vais écrire. شنو هنايا عندنا لو فيرب aller. شنو قلنا لو فيرب aller من لوكسيليير من الافعال المساعده. je vais aller يعني قلنا لو فيرب aller هو سير قلنا افورمي لو فيتور بروش، يعني هو كيكون كيدل على سميتو شنو نقولوا على المستقبل القريب، ماشي لو فيتور سامبل، لو فيتور بروش. ودابا باقي لنا لو فيرب فونير اللي هو حتى هو من لوكسيليير. نمشيو نعطيو اكزامبل. عندنا فوقاش كنستعملوه، هي كنستعملوه فواحد ملي كيكون واحد الحدث قريب بزاف، في الماضي القريب، في الماضي في لو باسي récent. في لو باسي récent. سمحوا لي على هذا العطب التقني، البنيته ديالي فاقت. انا راه دائما كنخلي بعد مره حتى 2 الليل عاد كنوض نسجل الدرس حيت مازال صغيره كتبرزتني. المهم قلنا لو فيرب فونير هما من لوكسيليير. داكوغ، حتى هو محسوب من لوكسيليير من الافعال المساعده. يعني لو فيرب فونير سير à former le passé récent. قلنا هنايا le verbe aller sert à former le futur proche، وهنايا sert à former تلفتني أميرة، راني جاية ماما راني جاية. sert à former le passé récent يعني كيدل على الماضي القريب. لو باسي شنو هو لو باسي ريسون؟ هو الماضي القريب. يعني فرق كبير ما بين لو باسي كومبوزي ولا لو باسي ريسون. الباسي كومبوزي شي حاجه اللي دازت قديمه، داك ماشي قديمه ولكن المهم كاينه قديمه وكاين لو باسي ريسون كيدل على واحد الحاجه يلاه وقعت شي شويه، بحال اللي كنقولوا يلاه دابا يعني يلاه دازت هي واحد شويه. يعني بحال اللي كنقولوا je viens
je viens d'entrer. Je viens, Amira. Qu'est-ce qu'il y a? Je viens d'entrer. يعني يا بحال اللي كنقولوا يلاه يلاه يلا دخلت دابا. يلا دخل شنو كيقولوا لها باللغه العربيه؟ دخلت لتوي. شنو قلنا؟ يعني كيدل على هاد لو فيرب venir كيدل على لو باسي ريسون، هو الماضي القريب. أميرة حبيبي أنا سالي تمام صافي. غادي نكونوا سالينا هاد الدرس، وكنتمنى من الله تكونوا استفدتوا منه مزيان. وان شاء الله الدرس المقبل غادي نحاولوا نتعرفوا على تصريف الفيرب être au passé composé, le verbe avoir aussi au passé composé, le verbe aller et le verbe venir. غادي نحاولوا نصرفوهم في le présent de l'indicatif. D'accord. الدرس الجاي ان شاء الله غنديروا لو فيرب les verbes مصرفين في le présent de l'indicatif. نبداو بعدا بال présent de l'indicatif ونمشيو le passé في le passé ولا le futur. d'accord. وكنتمنى من الله الدرس تكونوا استفدتوا منه مزيان، والحمد لله اللي سجلت بعد هذا الدرس عاد فاقت البنيته. ما شحال من مره حتى كنسجل فيه النص وكتفيق لي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لايك والاشتراك بالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناه ديالي، ودعموني وتبارطاجيو الفيديو باش كلشي يستافد. والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.